اليوم غنديرو بحال هكا تقولوا اون بيتيت انتروداكسيون. دائما فاش نبغيو نقدموا شي لونغاج تنديرو اون بيتيت انتروداكسيون. اون بيتيت انتروداكسيون هي لاش تي ام ال 5. لاش تي ام ال 5 بحال غتقولوا واحد اللونغاج اللي تطور بحال لي زوطخ لونغاج، بحال لونغاج بي اش بي، جافا سكريبت ايتترا. اهم حاجه فيه هو انه بدا بلي فيرسيون حتى وصل دابا لاش تي ام ال 5. دونك لاش تي ام ال 5 بحال هكا تقولوا بقينا غادي بلي فيرسيون حتى وصلنا لا فيرسيون اش تي ام ال 5. وعلاش شنو هو اللي ما معنى لي فيرسيون في لي لونغاج؟ هو اننا كنبقاو غاديين باللونغاج تنبقاو نشوفوا فيه لي بروبليم، المشاكل، نحيدو لي بلوتك اللي ما خدامينش ونديرو البلوتك لي بلي سوفيستيكي، نصاوبوا مثلا باغ اكزومبل البلاصه اللي كيوقع فيها لي بوك تنحاولوا نشوفوا اشنو هما المشاكل اللي فيها ونتريتيو هذوك لي بوك نحلوا المشاكل. فوالا دونك نبقاو نقادو لي فيرسيون طق طق تنبدا نحلوا لي بروبليم في بلي فيرسيون من فيرسيون. فوالا تيتطور لنا اللونغاج ديالنا وتيولي بلو بيرفورمون وتولي بلو بحال كتقولوا بلو تري بروفيسيونيل. دونك لو لونغاج تيبقاو غاديين تيتطوروا. هذه الحاجه اللي غتعقلوا ليها. دونك لاش تي ام ال 5 حتى هو تيشوف شنو هما المشاكل اللي كاينه في لا كرياسيون ديال لي سيت ويب، في لافيشاج فاش كتبغي تافيشي، فاش كتستعمل ان نافيغاتور. مثلا عندنا الفايرفوكس، عندنا مود فايرفوكس، عندنا الكروم ديال جوجل، وعندنا داك سافاري ديال الابل، وعندنا داك الاخر ديال الانترنت اكسبلورر ديال مايكروسوفت، وعندنا اوبرا. دونك هادو بزاف هادو هما لي نافيغاتور. اشنو هما لي نافيغاتور؟ هادو واحد اللوجيسيالات تيافيشيو لينا وتي انتربريتيو هاد لو لونغاج اش تي ام ال 5 مع سي اس اس 3 مع الجافا سكريبت. دابا هنا غادي نشرح لكم واحد الحاجه مهمه خصكم تشدوها بالنسبه لهذوك اللي بغاو يتلاحوا للدومين ديال الانترنت، حيت بيان سور لو ديفلوبمون انفورماتيك فيه بزاف ديال لي برونش، فيه لاناليز ديفلوبمون. هادشي سون دي شوز اللي غنشرحهم من بعد. دونك سكي كونت نرجعوا الانترنت. الا بغيتو توليو سبيسياليزي في الانترنت غادي خصكم تقنوا 3 ديال الحوايج نكتبهم لكم هنايا. دونك الحاجه الاولى اللي خصكم تقنوها هي كما قلت لكم HTML 5. HTML 5 بحال كتقول واحد لونغاج دي باليز اللي كيسمح لينا اننا نافيشيو واحد لاباج، ولكن باش نقادوه ونصاوبوه مزيان ونلقلو فيه لي زيماج مع باغ اكزومبل الكتابه وداكشي كنستعملوا واحد لونغاج سميتو CSS. وصلت تا هو لا فيرسيون 3. دونك نستعملوا HTML 5 و CSS 3. وباش نقادو ليفينيمونسيال باغ اكزومبل عندي فاش كتكليكي تيبان لك واحد الموني نزال تيعاود يطلع، باغ اكزومبل فاش كتكليكي كتبدي شي حساب، فاش كتبغي تصاوب بزاف ديال لي باغ اكزومبل دي كود مثلا في لاباج ديالك وكتخدم عليها وداك الشيء في لو كوطي كليو كتستعمل واحد لونغاج سميتو جافا سكريبت. دونك ضروري الا بغيتو تقنوا الانترنت خصكم تقنوا هاد الثلاثي الموت. هذا هو ثلاثي الموت اللي خصكم تكونوا عارفينه وفاهمينه وتتقنوه. لاش تي ام ال 5 سي اس اس 3 جافا سكريبت. هادو بالنسبه للجافا سكريبت كاين في البراوزر انك يمكن لك ديزاكتيفي ولا تاكتيفي الانتربريتاسيون ديالو. دونك فوالا وهو تيخدم بزاف، تيعاوننا مثلا كاين فيه لاجاكس مثلا. هذاك الشيء حتى واحد الدرس تنعاودو نشرحوه، ولكن سكي كونت بسكونسون جافا سكريبت راه غادي تشوفوا الدروس ديالو اللي تاهما غنديرهم ان شاء الله في لا تيوري اللي درناهم في البراتيك. هو ان الجافا سكريبت تيعاوننا بزاف كون حيت حقا سي ان لونغاج بحال كتقولوا اوبجي و ايفينيمونسيال تيعاوننا بزاف ان ديروا بزاف ديال لي تريتمون اكثر من هاد HTML 5 و CSS 3 باردون اللي كيخدموا فقط على لا ميزون فورم لا ميزون باج. فوالا دونك HTML 5 CSS 3 جافا سكريبت ثلاثي الموت مهمين خصكم تقنوهم الا بغيتو تمشيو للدومين ديال لي سيت ويب ايتترا. دونك فوالا نتمنى ان هاد لانتروداكسيون تعجبكم، تكون فهمتوا شنو هو HTML 5 ايتترا. لا سيونس بروشين غادي نهضروا اشنو هو HTML 5 اشنو هما لي باليز. من دابا حتى لا سيونس الفيديو الاخرى نتمنى انكم يعجبكم. ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتبارطاجيو لا فيديو ديالي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.